بحكي؟ خلص حاحكي. مش من زمان كثير حضرت فيلم ماي نيم از خان. هذا الفيلم اتس ان انديان موفي. كان بيحكي شوي عن العلاقات المضطربة بين الأديان عامة بالهند بالذات. بس وات انسبايرد مي بهذا الموفي اللي ألهمني انه مع صحيح هو ساعتين ونص يعني، بس انه اللي ألهمني شغلة كثير بسيطة اللي هي انه القرآن الكريم ما فرق بين العالم الا على مستويين، الصالح والطالح. يعني the ones who are doing good deeds و the one that does bad deeds. اكيد the one that do bad deeds. So ألهمتني كثير هالجملة وفكرت فيها عن جد شو يعني بتعني هالكلمة. هيدي عن جد بتصب ضمن الحديث اللي في حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بما معنى انه نبذ التطرف والعصبية والقبلية. وهذا الموضوع كثير انا بالذات بيضايقني لانه ضمن المجتمع اللي بعيش فيه بسمع كثير هيت سبيتش، كلام كره عن كل العالم، مع انه الرسول صلى الله عليه وسلم اجى رحمة للعالمين. فمشان هيك كثير لما اعمل اي اكشن ما بفكر فيه عم بعمل اكشن بس بدي اعمله للمسلم، لانه انا جاي يعني بعتبر هيدي رسالتي بالحياه انه live to show God's mercy on earth، او انه عايش لتفرجي رحمه الله على الارض. فمش هيك ان شاء الله برمضان مقرر انه اي مصاري اللي اتبرع فيها ما تكون بس مختصه للمسلمين، بس اي واحد محتاج، لانه بالنهايه المحتاج هو انسان. مشان فرجي انه عن جد هيدي الاسلام عم بيعطيني يعني رسالة عظمى اللي هي محبة العالم كلها. السبب الأول للتعصب الثقة. لما ما يكون في عنا ثقة بحالنا، ثقة بغيرنا، وأهم شيء ثقة برب العالمين، بنصير بنفوت أكتر نتغلغل بمشاكلنا، ببطل عنا ثقة كل الاتجاهات، بنتعصب أكتر لحالنا، وبنصير بنفتش على الصورة المشابهة إلنا وبنجمع حالنا مع بعضنا. هذا الشيء هذا أحد الأسباب تاع ولد التعصب، فالثقة. لأنه عن جد إذا ممكن إذا الواحد عن جد عنده ثقة برب العالمين أنه وين ما راح ربنا حاميه، ما لازم يخاف من الآخرين. فبالتالي حيوثق أكتر بالآخرين، بس أكيد بحنكة. يا ريت عن جد عالم أكتر بس تصير تقول أنه ممكن أنا أكون غلطان، يكون بس في احتمال صغير. هو مش حوار عقائدي الإسلام، حوار إسلامي مسيحي، منه حوار عقائدي، وأكتر كيفية إرساء قواعد للعيش المشترك أو العيش الواحد. مش it's not coexistence مش التعايش، العيش المشترك. مش أنا مضطر أعيش مع المختلف الآخر مختلف عني، بس أنا بدي أعيش مع الآخر مختلف عني، لأنه هذا مصدر غنى بالنسبة لي، عم بيكون مصدر لأعرف أكتر حالي. مثل ما قلت قبل أنه إذا كنا بنشبه بعضنا مثل صورة بعضنا، شو هذا الشيء اللي حتعلمه زيادة من الآخر؟ حتكون حياتي كتير سخيفة. ضمن الحوار في شيء اسمه conflict transformation أو علم تحويل النزاع. واكثر قاعده عم هيدي ماسكها وماشي فيها او بحبها كثير هي be hard on the conflict but soft on people. يعني يكون شديد على المشكله بس يكون رخو او طري على العالم. هي هدول الناس بشر، هدول العالم عندهم احاسيس، فاذا عندهم مشكله ما تنتقد شخصا، بدك تحكي عن المشكله، احكي عن المشكله بحد ذاتها، فرق بين المشكله وبين الشخص بحد ذاته. فهيدا اكثر شيء تعلمت تكون واحد اكثر طري على العالم، ايزي على العالم، في رحمه. انه نحن مش جايين هون لنحكم على العالم، مش نحن بنحكم على العالم، مش نحن بنقول مين فات على الجنه مين فات على النار، ربنا هو اللي بيحكم.